السلام عليكم الإخوة المشاهدين. نسمعوا الرد تاع الشيخ بوسماحة الحميد المهداوي، قصف عابر للقارات. المهداوي. شكون اللي كيستثمر في هذا الشيء دابا؟ هو النظام الجزائري. شوفوا كيفاش كيتعامل مع هذه الاحداث وماذا يروج، كيروج الاخبار المغرضه. واش المغرب غيعطي هذا البيلانتي فابور النظام الجزائري؟ اسمع مليح خويا الجزائري، même العياشي اسمع مليح. مهداوي، شكون اللي كيستثمر في هذه المشاكل ولا ما كيستثمرش؟ مقبولة منك، راه باينة باللي الملك نتاعك لو كان يقبضوه البواسر تحصلوها في شنقريحه. الملك لو كان يمرض بالبواسر تحصلوها في الجزائر. يا خويا رانا قابلين بها. انا قابلين وموالفينكم من بكري كاع. معليش تمسح فينا الخدمي، من بعد اللي تمسح فينا الخدمي واش هو الحل؟ عندك 57 ضحية، 57 جثة لفظتها الشواطئ نتاع سبتة الإسبانية. واللهم لا شماتة، ربي يرحمهم. ماشي كيما نتوما ضحايا تاع الحافلة تاع بومرداس، خرجتوا بكل شماتة. ويوجعك خاطرك كي تسمعني انا جزائري نقول لك سبتة الإسبانية. تعرف علاش نقول لك سبتة الإسبانية؟ لأنه حنا ما عطيتونا نديروا قواعد عسكرية عندكم، ما زوجنا بكم زواج المتعة، ما شكمتونا، ما سميتو علينا طريق. حنا ماناش قوادين، الجزائريين يفوا دايما في السماء. الطريق اللي خدمتها ما سميتهاش على واحد من الشهداء، ولا بالعكس الشهداء تاع الجزائر تسبوهم. غادي نوري لك اللي راك تشكم له في اول شيكورك ترامب هاوليك سماو عليه طريق خرجه ليه، خرج يعلق على الكوارث اللي راها صاريه عندكم في المروك. قال لك ما يحدث في اسبانيا، ماشي في سبتة المحتلة، ما يحدث في اسبانيا. عاود répondi لترامب قول له يا ودي سقم هدرتك، من سابع المستحيلات ما تقدروش. هذا متزوج بيك زواج المتعة، ومؤخرا سميت عليه طريق مزدوج ماشي طريق سريع كما تسميه. والمروك راكم مسخرينها له هو والكيان الازرق. في اول خرجه ليه المغرب باعها الزريبه، باعوها لترامب وباعوها للكيان الصوصي. المغرب تباعت يا الجزائريين، رانا نواجهوا في ورم خبيث، راهو عندنا جار خبيث راهو قدامنا. وكيعلق على الكوارث اللي راها عندك في المروك وصفها بإسبانيا، ما يحدث في إسبانيا، ما قالكش في سبتة المحتلة. يعني إذا يبقى خاطرك يبقى خاطرك من هذا، ما يبقاش خاطرك مني. لا لا، حنا يريبونديونا، حنا الجزائريين لازم يرجعونا. بصح هذا تشيني، هذا البرتقالي ما يريبونديولوش، ما يرجعولوش، مستحيل. parce que هذا عنده القرمه الخشينه القزوله. من بعد اللي تمسح فينا الخدمة وعلى بالنا واش ما يصرى لك في المروك، والفتوا تسوقوا لنا المشاكل نتاعكم، وهاد المرة هادي ضحيتوا بالشعب وانفضحتوا وما عندكش كيش تغطيها. من بعد اللي تمسح فينا الخدمة ورانا قابلين، نتمنى ان شاء الله تعطينا حلول وتعلق لنا على 57 ضحية و57 جثة اللي لفظتها الشواطئ سبتة الإسبانية بنياد. احنا الحمد لله توفاو في حادث بومرداس، توفاو جزائريين، درنا تنكيس الأعلام، 3 أيام نديرو عليهم 3 أيام ودفناهم في مشاهد مهيبة، والشعب الجزائري كاع حزن عليهم. واش درتو نتوما لل 57 جثة مغربية؟ ولا خروج لا الملك ولا أحد من العائلة الملكة هضر على الشي هذايا، لأنكم رعايا ماشي مقيمينكم نتوما، ما عندكم حتى قيمة عند العائلة الملكة تاعكم. هادو أضعف الإيمان ترحموا عليهم، أضعف الإيمان ترحم عليهم. وماذا بيك تعلق لنا على ما يزيد على 50,000 مروكي بمجرد أنه جاته الفرصة للهروب من مملكة الفسق والرذيلة. لا لا بوسماحة، ماشي مملكة الفسق والرذيلة، هنا نختلف معاك. الهروب من سويسرا إفريقيا هكا مسمينها هما. هذيك ماشي مملكة الفسق والرذيلة. الجوع والعطش والعبودية والبيدوفيليا والتطبيع. بمجرد أول فرصة جاته هرب طاهر. ضربوه قعروا قصف، جو سميه كيما حبيت. هيا كاش واحد فيكم يخرج يرجع. ما بقاش واحد. ماذا بيك تعلق لنا على الريافة وحصلها فينا، من بعد قول الجزائر معليش راك مسامح. اللي ما راش يسمع خوتي واش راهم يقولوا غادي نشكم لكم انا. هذا الريف وحنا ناسو. الزريبة هذاك واش بقى فيها؟ مازالوا الريافة اللي فيهم ريحة الرجلة، أما باقي المغرب صم بكم عمي، خلصت عليهم مال. أنا قلت لكم في فيديوهاتي السابقة أنهم قوم سبحان الله يبانوا لي مسحورين، ماشي normal. هذا الريف وحنا ناسو، هذا الريف وحنا ناسو. رجع نعاودها لكم. صح راهم يقولوا حنا هذا الريف وحنا ناسو، ما راهمش يقولوا حنا المغرب ولا حنا المغاربة وهذا ناسو. راهم يستعرفوا باللي هذيك جمهورية الريف ماهيش المغرب، وجامي لا راح تكون المغرب. نزيد نشكم لكم، يقول لك اللي دار شي خير يكمله. هذا ريف وحنا ناسو والمخزن يقطع راسو. هذا الريف وحنا ناسو والمخزن يقطع راسو. جابوها لكم، mélodie. يا عياشي مروكي répondez. الجزائر ثاني هي اللي خرجت الريافة باش يديروا انتفاضة. لا لا ماشي الجزائر، هذوك أحرار، هذوك ما يحبوش الدل كيفك عياشي. من بعد حصلها فينا، قول هادو جزائريين كانوا يغنيو normal. مسموح، راك مسامح. قول هادو جزائريين كانوا يغنيو. سمعتني المهداوي؟ ساهلة هذيك تاع الجزائريين يستثمرون والجزائريين. حنا كي رانا المهداوي مجرد عامل مخزني بيضون مخلوق باش يهدر، هذا ما كان. نتكلموا رانا نعلقوا ومسمي روحو صحفي استقصائي ما فيكش ريحة صحافة كاع. على كارثة، كارثة علق عليها ترامب، علق عليها رئيس الحكومة الإسباني، علقوا عليها كاع إلا الملك نتاعك اللي ما تكلمش. الملك نتاعك راه يكمل في العيد نتاعك. الملك كان مبرونشي مع عيد العرش والبلوارة وتا بلوارة وسنو بلويرو، صناعة السيارات، الطائرات، أنظمة ما على باليش، الذكاء الاصطناعي، الأمن السيبراني، كان يحشي لهم بهذه الكلمات نتاع العبودية، تجديد العبودية. أما احنا كجزائريين كي نقول لك راك تستثمر في المشاكل تاعي وراك تسوق للمشاكل تاعي، كي يوصل بك أمر تستعمل أبواق المخزن يعلقوا على حادث مرور في الجزائر، هذا يقولوا له رخص. هذا واش نقدروا نقولوا عليهم. مشكور الأخ بوسماحة كالعادة في القمة، قد ما تفرجوا ما تكرهش، قصف عابر للقارات. خاوتنا يعطيكم الصحة.